أهلا بكم مرة تانية في كايرو دار. We are going to complete our first lesson of the calculus which is talking about the limit of the function. As we said before, احنا عملنا refreshment with how to use the first or the principal rules، الحاجات الأساسية اللي احنا خدناها في secondary to find the limit of the function، ونخلي بالنا ان الفانكشن اللي احنا كنا شغالين عليها السنة اللي فاتت هي الفانكشن of the first definition or only one definition. طيب ايه اللي اتغير دلوقتي؟ اللي اتغير دلوقتي ان انا عندي فانكشن جديده has more than one definition. زي ايه؟ لا زي f of x equals x squared و 3 minus 2x x greater than or equal 1 x smaller than 1. وبيطلب مني discuss or find search. ممكن يجيلك سؤال search if the function has limit f of x at x tends to 1. عايز يعرف الفانكشن ليها limit عند ال x tends to 1 ولا لا. احنا بنيجي نعمل حاجه بسيطه جدا. ده نمبر لاين وادي ال1. الفانكشن ليها ديفينيشن واحد ولا تو ديفينيشنز؟ لا تو ديفينيشنز. ايه هما التو ديفينيشنز؟ الفانكشن دي بتاخد الفورم اكس سكوير لما تعمل سبستيوشن للاكس ستارتنج فروم 1 اند مور، يعني ايكوال اور مور ذان 1، اللي هو هيبقى فين؟ هنا. يبقى في البارت ده الفانكشن شكلها كده اكس سكوير، يبقى الفانكشن بتتحرك على النمبر لاين ابروتش تو 1، بتقرب من ال1 بالفورم دي اللي هي اكس باور اوف 2. طيب x smaller than 1 from the left side 3 minus 2x، يبقى الفانكشن بتقرب من الناحيه الثانيه 3 minus 2x، يبقى الفانكشن بتتحرك من كام ناحيه؟ من ناحيتين، ناحيه يمين وناحيه شمال، اسمها الليفت ابروتش والرايت ابروتش. انا عشان اوصل ان الفانكشن has a limit يبقى لازم يتحقق عندي شرطين، ان انا هجيب الليميت فروم ذا ليفت والليميت فروم ذا رايت. يبقى انا بجيب كام ليميت؟ 2 ليميتس لان انا عندي 2 ديفينيشنز، ليميت فروم ذا رايت اند ليميت فروم ذا ليفت. طب نجيبهم الاول. اف اوف 1 بلس 1 بلس ده اللي هو الرايت، اللي هي ممكن نكتبها ازاي؟ ممكن تبقى مكتوبه كده ليميت لما اكس تندس ل 1 بوزيتيف. حط لي بقى الديفينيشن بتاع 1 بوزيتيف اللي هو اكس سكوير، اعمل دايركت سبستيوشن تبقى 1 باور 2 بكام؟ ب 1. يبقى الليميت للفانكشن وهي جايه من على اليمين فروم ذا ليفت فروم ذا رايت سايد ايكوالز كام؟ 1. طيب هات لي اف اوف 1 بالنيجاتيف اللي هو الليفت ليميت، يعني ليميت اكس تنس ل 1 نيجاتيف. هات لي الديفينيشن بقى اللي هو يبقى ايه؟ 3 ماينس 2 اكس، 3 ماينس ايه؟ 2 اكس. نعمل السبستيوشن بتاعنا هتبقى 3 ماينس 2 في 1 ايكوالز 2. يبقى انا دلوقتي سوري 3 ماينس 2 في 1 ايكوالز 1. يبقى then we get the right function or the right limit equals 1. The left limit equals 1. So نكتبها ازاي؟ انت قلت لي f of 1 from the right هي equals f of 1 from the left، وممكن نكتبها ايه؟ limit للفانكشن from the right equals limit للفانكشن from the left. معنى كده الليمت للاف اوف اكس لما الاكس تندس لل1 بقى اللي هو بيسأل عليها is exist and equals كام؟ equal 1 اللي هي طلعت. نشرح بقى درسنا على الاكزامبل البسيط ده. الفانكشن ايه؟ x سكوير و 3 ماينس 2x. x greater than or equal 1 ده بنسميه الرايت ديفينيشن. 3 minus 2x equals the left definition. Search the existence of the limit
of the function. لما الاكس تندس لكام؟ تندس ل 1. عايز اعرف ليها ليميت عند الاكس ايكوال 1 ولا لا، او ابروتش 1 ولا لا. بنعمل حاجتين، بجيب الليميت فروم ذا رايت والليميت فروم ذا ليفت، ولازم يطلعوا قد بعض. لو طلعت التو فاليوز of limits from the right and the left equal, then we can say that the limit is exist and equal ايه؟ equal الرقم اللي طلع من اي واحد منهم، لان هما الاثنين قد بعض. طيب عايزين نتاكد من الكلام ده، نشوف مساله كمان. f of x equals 3 plus x 2x square plus 1. x greater than 2, x smaller than 2. Search the existence of the function at x equals 2. طيب بنعمل ايه؟ بنعمل النمبر لاين، وادي ال 2 وادي الفاصل اللي بينهم. x greater than or equal to we have 3 plus x. Here 2x square plus 1. هنعمل ايه؟ right هنجيب f of 2 negative، يعني limit x tends to 2 from the left اللي هي بتاعت ايه؟ 2x square plus 1. make a substitution. 2 power of 2 plus 1, it's 4 times 2 8 plus 1 equals 9. Then now the left limit equals 9. What about the right limit? Limit x tends to 2. الرايت ليميت مع بعضينا ها كانت ايه؟ 3 بلس اكس، يبقى 3 بلس اكس. ميك ا دايركت سبستيوشن، هتبقى 3 بلس 2 ايكوالز 5. نكتب بقى الكلمتين الصغيرين دول. انا عندي ليميت لما x tends to 2 from the left طلعت 9، وعندي ليميت لما x tends to 2 from the right طلعت 5. therefore limit x tends to 2 from the left not equals limit x tends to 2 from the right. معنى كده ان في ليميت ولا لا؟ هقول له يبقى الليميت of f of x at x tends to 2 اللي انت سألتني عليها doesn't exist. يبقى اول مره الكونديشن اتحقق، تاني مره الكونديشن ما اتحققش. read with together ايه هو الكونديشن؟ الكونديشن ان انا بجيب limit from the left limit from the right، ولازم ال two values of limit must be equal. if they are equal then the limit is exist. if they are not the limit doesn't exist. طب let's move to another problem. if f of x equals 3x over tan x and 3 cosine x, x between negative pi over 3 and 0 and pi over 3. discuss. عندي بقى حاجات limit x tends to negative pi over 3 f of x، دي أول واحدة. التانية limit x tends to 0 f of x. عايز أدرس كام حالة؟ حالتين. طيب تعالوا نعمل النمبر لاين بتاعنا. النمبر لاين أهو
اول حاجه عندي نيجاتيف باي اوفر 3، بعدين الزيرو، بعدين باي اوفر 3. In this area we have 3x over 10x. In this part we have 3 cosine x. طيب first انت عايز ايه؟ limit f of x لما ال x tends ل negative y over 3. طيب negative y over 3 عندها definition يمين definition شمال ولا هو واحد بس؟ هو واحد بس، يبقى مش هعمل from the left from ايه؟ the right، يبقى حل directly direct substitution. هقول له limit x tends لنيجاتيف باي اوفر 3 في 3x اوفر 10x. هتقول لي استخدم الرول، هقول لك لا، اعمل الدايركت سبستيوشن الاول، هتبقى 3 تايمز نيجاتيف باي اوفر 3 اوفر 10 نيجاتيف باي اوفر 3. crossed out we get negative by and 10 negative by over 3 10 negative 60 10 negative 60, so it will be pi over root 3 and this is the value of the limit. يبقى انا هنا دايركتلي وصلت على طول ان الفانكشن ليها ليميت. ليه؟ لان عند النيجاتيف باي اوفر 3 انا عندي 1 ديفينيشن بس from the right. طيب from the left في عندي ديفينيشن؟ ما عنديش، يبقى كده مسألتي انتهت. طب نخش على الريكوايرد نمبر 2. نفتكر مع بعضينا بس. انا عندي نيجاتيف باي اوفر 3 again 0 باي اوفر 3 3x over 10x 3 كوزين x. لما اجي اعمل سيرش عند الزيرو هلاقي عندي رايت ديفينيشن وليفت ديفينيشن، يبقى هقسم المساله حتتين. اول حاجه هاجي على دي ليميت x تنس لزيرو بالنيجاتيف يعني فروم ذا ليفت 3x اوفر 10x. انا اقدر هنا استخدم الرول لان x تنس لكام؟ لزيرو. ايكوال كام دايركتلي؟ 3 اوفر 1 equals 3. طيب هنيجي نعمل كده limit x tends لزيرو from the right ل 3 cosine x. As you have a deal, cosine has no special rule, then we have to make a direct substitution. يبقى 3 equals 3 cosine 0. Cosine 0 equals 1 times 3 equals 3. That means the left limit equals the right limit. Then we have to write it like that. Limit x tends of 0 negative equals limit x tends للزيرو positive. يبقى limit exist limit of الفانكشن f of x exist و equals كام؟ equals 3. يبقى بس ملحوظه صغيره في البروبلم دي. الجزء الاولاني انا كان عندي النيجاتيف باي اوفر 3 هاز 1 ديفينيشن فروم ذا رايت، مفيش ديفينيشن فروم ذا ليفت. يبقى لما اجي اعمل ديسكشن او سيرش على الليميت بتاع الفانكشن when x approach to negative y over 3 على طول هاخد ديفينيشن واحد واعمل فيه دايركت سبستيوشن والنتيجه اللي هتطلع هي دي اللي هتبقى الليميت بتاعتي. طب انا عايز اعمل دلوقتي ايه؟ بيقول لي شوف الاكزيستنس وجود الليميت اوف ذا فانكشن ات اكس ايكوال 0. عندي الزيرو عنده رايت ديفينيشن وليفت ديفينيشن. هعمل فيها ايه؟ هجيب ليميت فروم ذا ليفت وليميت فروم ذا رايت. طلعت 3 وطلعت 3 طلعوا ايكوال، يبقى الليميت از اكزيست. وكده قدرت اوصل ان الليميت امتى يكون ليها تو فانكشن اشتغل مرتين، امتى يكون فيها فانكشن واحده او ديفينيشن واحد بس اشتغل مره واحده. وكده يكون الجزء بتاعنا ده انتهى، على وعد باستكمال الدرس مره ثانيه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
بقى.